السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف صحة وألف خير. معاكم أم أحمد من مطبخي، مطبخ البيت المعمور. إن شاء الله النهاردة هنعمل مع بعض البطاطا في الفرن، أحلى بطاطا بأمر الله. أنا جبت البطاطا دي يا حبايبي، نقعتها في المية نص ساعة وغسلتها كويس جدا، بيبقى على البطاطا طين، فغسلتها كويس جدا جدا، وبقيت ماسكة البطاطا أعمل فيها كده كده بإيدي كده كده لحد ما نطفت، وبقت زي الفل اهي. الحتت اللي داخله لجوه دي في البطاطا دي يا حبايبي اغسلها بالفرشه، لو عندكم فرشه اسنان محدش استعملها تكون جديده تخلوها للحاجات دي. البطاطا الاماكن اللي داخله لجوه ديت ما بتبقاش سهل انها تنضف، فالفرشه بتنضفها كويس. غسلتها كويس جدا وخليتها زي الفل. هجيب البلانشه دي يا حبايبي وهقطع البطاطا كده، اهي يا حبايبي. دلوقتي فتحت كل كميه البطاطا يا حبايبي بالشكل اللي شفتوه معايا اهي. دلوقتي هنحطها في الصينيه دي، الصينيه يا حبايبي اللي هنعمل فيها البطاطا. هنحط الكبيره في النص كده، بنخلي الفتحات اللي فتحناها بالسكينه بنخليها من ناحيه فوق اهي. هنحط بقى الصغيره من الاخر، دلوقتي رصيت كل البطاطا في الصينية اهو يا حبايبي. ده سكر بودرة يا حبايبي اهو، سكر من العادي بتاعنا، وفرمه في مفرمة الخلاط، هحط منه على البطاطا كده. دلوقتي حطيت السكر يا حبايبي على وش البطاطا اهو. احنا بنحط السكر دوت مش عشان يسكرها، يا مسكرة زي العسل، بس حاطين السكر عشان يخليها مكرمله وبتلمع كده وتبقى روعه. دلوقتي هنقفل الصينيه بالورق الفويل. دلوقتي قفلت صينيه البطاطا بورق الفويل كويس جدا اهو، هحطها في الفرن على الشبكه من النص على درجه حراره اعلى حاجه وارجع لكم. وادي يا حبايبي البطاطا بعد ما طلعت من الفرن اهي، بعد ما البطاطا استوت شلت من عليها ورق الفويل وما بحطوش تاني. السكر يا حبايبي السائل اللي بينزل منها رحت واخده بالمعلقه وحاطه على وشها كده، وبعد كده بولع الشوايه عشان تاخد اللون الجميل جدا جدا ده. ان شاء الله هتاكلوا بطاطا زي العسل، روعه. بص يا حبايبي ما شاء الله، بص يا حبايبي، بص يا حبايبي، روعه روعه ما شاء الله، روعه. وشوفوا العسل يا حبايبي اللي في الصينية. اعملوا البطاطا في الفرن بطريقة أم أحمد وبأمر الله، روعة فوق الوصف يا حبايبي، جميلة جدا جدا. ولو عجبكم الفيديو حبايبي لايك وشير واشتراك للقناة، وبدعواتكم يا حبايب قلبي، حبكم في الله، ألف هنا وشفا، شير في الخير يا حبايبي.